بعد ما رهمت الشغلة. يعني هو زوجك؟ اي كان هسه صرنا اصدقاء، بعد ما نرهم سوا نقعد. هاي حلوة مال اصدقاء. اصدقاء والله صرنا. والله ودا احكي هسه على نفسي انا دا اعترف. إيه طبعاً. اي هسه اصدقاء، شلون واحد يلتقي ويا صديقته بغرفه يكمل شغلته ويروح، كل ما يروح بدرب. ايش دا احكي على نفسي. زين شلون قابلت بهذا الوضع؟ والله غراضي يمي، شتو ما انطاني ارضي، افرش بالقاع، باردة الدنيا ما انطاني، قوة طاني بطانيتين. بس تدرين هذا الموضوع يعني انت بعد انفصلتي عنه شلون؟ إيه مو اخذ غراضي ما ينطيني اياهن. مو انت تسوين شيء شرعا ما يصير. اي هسه قلت بس اخذ غراض، هو ما يشوفني يكلب حرمتي حرمتي. انتم مستوعبين الموضوع مثلي لولا؟ من متزوجها وبعدين اصدقاء ويسوي شغلات اللي يريده ويروح. شنو الوضع؟ ايش دا يصير؟ حجية شنو الوضع؟ قناة.